ودابا ندوزو الترونسبور actif primaire. Dans le transport actif primaire, l'énergie métabolique est utilisée directement pour le maintien d'équilibre. يعني كيف ما ذكرت لكم في الأول لا بلانت كدير واحد لاكومولاسيون ديال هاد لي زيليمون مينيرو. يعني من بعد ما كتستعمل الترونسبور باسيف كتحتاج انها تزيد مازال تدخل لي زيليمون مينيرو، ولكن ما كيمكنهاش ترونسبور باسيف. دونك كتستعمل ترونسبور اكتيف باش تاخد هاد لي زيليمون مينيرو، وكتولي عندها فاش كتولي عندها لاكومولاسيون ديال لي زيليمون مينيرو ما كيبقاش عندها ليكيليبر. وباش هي تحقق هاد ليكيليبر كتنقل هاد لي زيليمون مينيرو لي ديفيرون organes cellulaires والفاكيول وكدير ليه ستوكاج. عندنا هنايا dans le transport actif primaire l'énergie métabolique est utilisée directement pour maintien d'équilibre. يعني كما ذكرنا قبيله transport actif l'utilisation ديال l'énergie métabolique كتكون direct par la différence de potentiel électrochimique qui est créée de part et d'autre de la membrane fournit indirectement l'énergie pour le transport actif secondaire. كما ذكرنا قبيله هاد الترونسبور اكتيف كيحتاج لينيرجي وكيمشي في ديريكسيون اوبوزي ديال البوتونسيال الكتروشيميك. وفي هاد الاثناء ديال فاش كيوقع لينا ترونسبور اكتيف بريمير كينتج لينا واحد لينيرجي اللي كيستعملها لو ترونسبور actif secondaire. عندنا هنايا دي زيكزامبل ديال لي ترونسبور actif primaire. عندنا لي بومب ا بروتون، عندنا لي بومب ا ايون ميتاليك، عندنا لي ترونسبورتور ا بي سي. On غندوزو دابا le transport actif secondaire. Le transport actif contre le gradient de concentration est couplé au transport passif d'un autre soluté. Le soluté est transporté passivement dans le cas et suivant le proton H+. عندنا في الترانسبور اكتيف كيكون دائما مرافق لينا مع ترانسبور باسيف. يعني كيوقع ترانسبور باسيف وفي نفس الوقت ترانسبور اكتيف. انما هاد الترانسبور باسيف كيكون كيدير لنا ترانسبور ديال البروتون H+. هادشي عند لي فيجيتال بطبيعة الحال. Ce transport actif secondaire couplé au transport passif de protons H+, peut être en antépore ولا en sympore. كما ذكرنا قبيله شرحنا شنو هما السيستيم انتيبور وشنو هو سيستيم سيمبور. يعني ممكن يكونوا في نفس في الميم سونس، ممكن يكونوا في لو سونس اوبوزي. عندنا هنايا دي زيكزامبل ديال لي ترونسبورتور اكتيف سكوندير. عندنا بحال في لابسوربسيون ديال البوتاسيوم كيكون عندنا ترونسبور اكتيف سكوندير، وكيكون عندنا في الترونسبور ديال النيترات كيكون عندنا في الترونسبور اكتيف. وكاين عندنا هنا واحد ليكزامبل اكسبرسيون ترونسبور اكتيف سكوندير نون كوبلي او بروتون H+. عندنا certainement aux cellules animales. Là, contrairement aux cellules animales, le transport actif secondaire couplé au ion sodium est rare. يعني فاش كيكون عندنا transport actif secondaire يكون مرافق لينا مع transport passif ديال الصوديوم تكون نادرا عند لي سيلول فيجيتال. اما عند لي سيلول انيمال كتكون يعني عاديه تكون كثيره. عندنا سول quelques exemples ont été mis en évidence. عندنا deux exemples ديال الترانسبور سكوندير اللي ما كيكونش كوبلي مع البروتون H+ وانما كيكون عندنا مع الصوديوم. عندنا هنايا
le cotransport actif secondaire de nitrate couplé au ion sodium chez certaines halophytes. وعندنا عاوتاني الكوترانسبور actif secondaire de potassium كيكون عاوتاني couplé au ion de sodium chez certains angiospermes aquatiques. يعني هنا عندنا دو زيكزامبل ديال هاد الترانسبور اكتيف سكوندير اللي كيكون نون كوبلي او بروتون H+, وانما كيكون كوبلي او زيون ديال الصوديوم. وعندنا في الاخر واحد الشيما اللي فيها لي ديفيرون تيب دو ترانسبور ممبرانير اللي فيها لي كارير لي انتي بورت، عندنا لي سيم بورت، عندنا لي بومب، عندنا لي ليكزامبل ديال الانورد والاوتورد. وبالتوفيق للجميع، نتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هذا الريزومي، واللي ما فهمش شي حاجه يحط كيسيون في لا كومونتير.